انتركوستال سبيس بس لسه ما كملناهوش. هنكمل النهارده الانتركوستال نيرفز. عند الانتركوستال نيرف 12 انتركوستال نيرف، منهم الاخراني اللي هو نمره 12 ده بيسموه السب كوستال نيرف. نمره 12 بيسموه ده سب كوستال لانه طالع على طول في الابدومن على طول. ده نمره 12. ده عند 11 والسب كوستال نيرف. السب كوستال نيرف نمره 12 لان طالع تحت الكوستال مارجن وداخل في الابدومن مباشره على طول. عندي 12 انتركوستال نيرف، 11 الاولانيين بيدخلوا في الانتركوستال سبيسز بتاعتهم، لكن نمره 12 بيدخل في الابدومن مباشره، فعشان كده بيسموه لوحده سب كوستال نيرف. طيب انا عندي الفيرست انتركوستال نيرف، هبص الاقي عندي ايه؟ الاسترنم اهو. وادي الفيرست ريب اهي، سكند ريب اهي، الثيرد ريب، الفورث ريب، وهكذا الفيفث والسكس ريب والسيفنث، وبعدين 8 وهكذا. الفيرست انتركوستال نيرف ده اولا ملوش كيوتينيوس برانش، ده نمرة 1، لأن أي نيرف انتركوستال نيرف لازم يدي كيوتينيوس برانش توصل لها السكين بتاعة الانتركوستال سبيس. ده أي تيبيكال انتركوستال نيرف. هو أحسن ناخد التيبيكال انتركوستال نيرف. هناخد التيبيكال انتركوستال، اي تيبيكال انتركوستال نيرف. انتوا عارفين الاكسيال انتركوستال ماسل عارفينها؟ الاكسيال انتركوستال ماسل بتيجي قدام وتعمل ممبرين اسمه الانتيرور ايه؟ انتيرور انتركوستال ممبرين او اكسترنال انتركوستال ممبرين. تحتها الايه؟ ده الاكسترنال انتركوستال، تحتها الانترنال انتركوستال. الانترنال انتركوستال تجرحها للخلف وعامله ايضا ممبرين. هذا الممبرين اللي هو مين؟ البوستيريور انتركوستال ممبرين. في الخلف ده هو تحتهم البلور على طول. يعني عند الاكسترنال اهوت، لكن هنا ممبرين اللي هو الانترنال انتركوستال ممبرين او البوستيريور انتركوستال ممبرين، تحتهم البلور على طول. في اي تيبيكال انتركوستال نيرف بيجي داخل الانتركوستال سبيس ما بين الانترنال والبلورال. ما بين الانترنال انتركوستال ممبرين او البوستيريور انتركوستال ممبرين والبلورال، وبعدين يجي ماشي في الانتركوستال سبيس ما بين الانترنال دهيت والانر موست لاير، وينتهي جنب الاسترنم. ده الاسترنم اهو، بيعمل برانش يبرفوريت ده كله يطلع السكين
بيسموه الانتيريور كيوتينيوس برانش تو سبلاي السكين اللي جنب الاستيرنم. وهو في السايد وول هنا هو بيدي برانش. هذا البرانش ده هو يجي عامل بيرسنج لكل ده كله رايح للسكين ويدي انتيرو بوستيرو ديفيجن. ده اللاترال كيوتينيوس برانش وده بيبيرس السكين ات ذا ميد. انتوا عارفين الانتيرو اكسيلري لاين والبوستيرو اكسيلري لاين عارفينهم؟ مش انتوا خدتوا اوبرلين؟ مش انا عندي الدكتوراه ميجور ماسل اهي الانتيرو بوردر ده عامله الانتيرو بوردر بتاع الاكسيلري. لو خدت لاين ثرو ات ده اسمه الانتيريور اكسيلري لاين. وعند البوستيريور وول بتاع الاكسيلري معمول بالثلاثه ماسل اللي انتوا عارفينهم. لو خدت لاين فيرتيكال اكروس ده البوستيريور اكسيلري لاين. واللاين اللي في النص بتاعهم الميد اكسيلري لاين. انا عندي فيه انتيريور اكسيلري لاين بوستيريور اكسيلري لاين وميد اكسيلري لاين. واللاين الكلافيكل اهي بنص الكلافيكل. ولو خدت لاين كده اهوت ده الميد كلافيكولار لاين. انا عندي 4 لاين مهمين لازم اعرفهم. الميد كلافيكولار لاين ده مر بنص الكلافيكل. الانتيريور اكسيلري لاين بيمر بالانتيريور وول بتاع الاكسيلري. البوستيريور اكسيلري لاين بيمر بالبوستيريور وول بتاع الاكسيلري. واللي في النص ده ميد اكسيلري لاين. فهبص الاقي ان هذا اللاترال كيوتينيوس at the mid axillary line. وبيدي anterior posterior عشان to supply the skin of the side of the chest wall. يعني intercostal space جاي من ورا لغايه قدام. فالسايد بتاع السكين بتاع intercostal space سبلاي باللاترال. والحته اللي قدام بالانتيريور كيوتينيوس برانش بتاع الانتركوستال نيرف. تمام كده اهوت. والانتركوستال نيرف يعني الريب اهي نمرة 2 اهي ده سكند انتركوستال سبيس وفي سكند انتركوستال نيرف. وزي ما انتوا عارفين لو خدت مقطع في الريب كده اهو هي ده الانتيرو بوردر ده الانفيرو بوردر اهوت وفوقيه في الكوستال جروف. والكوستال جروف في الفان الفين والارتري والنيرف. النيرف وهو ماشي كده اهوت ماشي ما بين الانترنال والانر موست لودجنج في هذا الجروف تحت الانتركوستال بين انتركوستال ارتري انتركوستال نيرف. فاهمين حاجه؟ ولا مش واضحه؟ مش واضحه. مش انا عندي اللير هما 3 اكسترنال والانترنال. الانر موست مش عندها لير كامله. ده عندها جزء كذا مصل وعاملين اجزاء مش كامله الانر موست. فمن الخلف مش كامله. فعشان كده البلورا لازقه في البوستيريور انتركوستال ممبرين. لكن هنا بلاقي البلورا هنا اهو. دي البلورا اهي. لان في الانر موست هنا. الانر موست مش موجوده ورا. فالنيرف الانتركوستال نيرف يطلع من سباينال كورد انترفيرتبرال فرام يدخل ما بين البلورا وما بين الايه؟ البوستيريور انتركوستال ممبرين. وبعدين يجي ماشي ما بين الانر موست لاير والانترنال. وبعدين قدام هنا يجي عامل بيسنج يعمل انتيريور كيوتينيوس برانش وسبلاي ذا سكين اوف ذا انتركوستال سبيس اللي جنب الاستيرنم. وبيدي عند الميد اكسيلري لاين بيدي lateral cutaneous branch to supply the skin of the side of the intercostal space. يبقى كده بيسبلاي السكين بتاع الانتركوستال سبيس بتاعته من قدام ومن الجنب. lateral cutaneous branch anterior cutaneous branch. مفهومه؟
ولا مش مفهومه؟ اي حاجه مش مفهومه قوله. ها؟ اللاترال كيوتينيوس برانش ده برانش من الانتركوستال نيرف، وهو معدي في المنطقه بتاعت الميد اكسيلري لاين، يعني هو جاي من ورا كده اهو. فبيدي البرانش ده بيعمل بيرسنج لكل ستراكشر يوصل للسكين بتاعت السايد وول اوف الانتركوستال سبيس. انما الانتيرو بيبيرس من قدام، فبيسبلاي السكين للانتيرو. فواحد بيسبلاي سكين انتيرو، وواحد بيسبلاي سكين باللاترال سايد بتاع الانتركوستال سبيس. فاهمين حاجه؟ ايوه الحين في الجروب في الجروب هذا مين النيرف اللي ماشي؟ الانتيريور ولا ده النيرف نفسه، الانتركوستال نيرف شخصيا هو اللي ماشي، دي برانشات منه، لكن هو نفسه اهو. ما هي بقى انت لو شفت المسلز اتاشمنت هنا اهوت، هتلاقي دي الاكسترنال اوبليك اهي طالعه من اللور بوردر، الانترنال اوبليك طالعه من الجروف ده اهوت، الانر موست طالعه من البوستيريور سيرفيس كده. فهم دول الثلاثه ماشيين ما بين الانر موست لاير والانترنال انتركوستال ماسل، بس لوجيس في الجروف ده كوستال جروف، الفين فوق والارتري والانتركوستال نيرف نفسه. انتوا مش فاهمين حاجه؟ فاهمين؟ تمام. هذا الانتركوستال نيرف ده هو كمان بيدي برانش يمشي معاه اسمه كولاترال برانش، طز فيه، لكن هو كولاترال. وهو انا هو بيدي كوميونيكيتنج برانش يروح للسمباثات الجانجليا. انت عارفه الجسم فيه سمباثاتيك تشين ماسكه من الرقبه من فوق لغايه تحت لغايه البلبس. ففي المنطقه بتاعت الثوركس في سمباثاتيك تشين نازله وعليها جانجليا. جانجليا يعني كوليكشن اوف نيرف سيلز عليها، فبتدي برانش للايه؟ للسمباثات الثانيه. ده الانتركوستال نيرف اللي هو الايتيال. تيبيكال انتركوستال نيرف ليه انتيرو برانش ولاترال برانش ولاترال برانش، وبيدي برانش للسمباثات الجانجلي اللي جنبيه، وماشي في الاول ما بين البلورا والانتركوستال والانر والبوستيريور انتركوستال ممبرين، وبعدين يمشي ما بين الانر موست لاير والايه؟ الانترنال انتركوستال ماسل، وبيمشي في السبيس اللي تحت الريب نمره 2. يبقى السبيس اللي تحتها نمره 2 هو ماشي فيه، نمره 2 يمشي في 2، نمره 3 يمشي في 3. وكل اريا من السكين بتاع انتركوستال سبيس سبلايت بالنيرف بتاعها. فاهمين حاجه؟ ايوه تمام. ايه؟ نفس النيرف ماشي بين الثلاث العضلات اللي على النفس. اهو ماشي ما بينهم اهو، الاكسترنال اهي والانترنال اهي والانر موست اهي، ماشي ما بين الانر موست والانترنال، ماشي ما بين. طب الانر من الاوتر بوردر؟ ايه؟ الانر. الانر موست لاير مالها؟ الانر بوردر. الانر بوردر بتاع الرجل، لكن مش كومبليت، مش عامله لاير زي دي كده، لا متقطعه كده. فاهمين حاجه؟ ايوه تمام. هبص الاقي نمرة 2. نمرة 2 مش تيبيكال على فكرة. التيبيكال اللي عندي من نمرة 3 و4 و5 و6 دول التيبيكال ناس. نمرة 1 و2 مش تيبيكال. واللي وراهم من 7 لغاية 12 مش تيبيكال. ليه بقى؟ اللي من 7 لغاية 11 بينزلوا يسيبوا الانتركوستال سبيس بتاعهم ويروحوا للابدومين. 7
8 9 و10 و11 و12 اصلا داخل في الابدومن. دول اتيبيكال نيرف لانهم سابوا التشيست وول ودخلوا في الابدومن وسبلاي المصل بتاعت الابدومن وسبلاي السكين بتاعت الابدومن والسبلاي البريتونيوم اللي جوه البطن اللي مغلف الايه؟ عارفين البريتونيوم؟ فاللور 5 زائد السب كوستال نيرف من 7 لغايه 12 دول داخلين في الابدومن. عشان كده دي ار اتيبيكال لان التيبيكال يمشي في السبيس بتاعه، انما ده سابوا البريد ده ودخلوا في الابدومن. بيسبلاي في الابدومن السكين اوف ذا ابدومن، الماسلز بتاعت الانتيريور ابدومينال وول، بيسبلاي البرايتال بريتونيوم، البريتونيوم اللي تحت العضلات، كل دول سبلاي بالانتركوستال نيرفز دول. فعشان كده they are atypical. نمرة 1 atypical لأنه there is no cutaneous branches بتاعته. المفروض كل واحد يبقى ليه cutaneous branch ده، ده ملوش cutaneous branch نهائي. عشان كده is atypical. ثانيا ده مندمج مع مين؟ مع سيرفايكال 8 عشان يدخل في مين؟ في البريكال بليكسس. مش خدتوا البريكال بليكسس؟ خدتوا من سيرفايكال 5 و6 و7 و8 وثوراسيك 1 او ده ثوراسيك 1. فمش كده وبدا داخل في البليكسس كمان وملوش كيوتينيوس برانش. فعشان كده is atypical. السكند intercostal nerve also atypical. ليه بقى؟ السكند intercostal nerve ده هو ادي upper limb اهو، السكند intercostal nerve يجي بعد برانش، هذا البرانش يمشي مع الميديال cutaneous nerve of the arm to supply the skin of the armpit of the axilla to supply the skin of the medial side of the arm. هو اصلا طالع من مين؟ من السكند انتركوستال نيرف. فالسكند انتركوستال نيرف ادى البرانش ده، البرانش ده راح يسبلاي الاكزيلا، الاكزيلا كلها سبلاي بيه والميديال سايد بتاع الارم لانه ماشي مع الميديال cutaneous nerve of the arm. فعشان كده النيرف ده is atypical. ده بعد برانش بدل ما يسبلاي لاترال برانش بتاعه يسبلاي السكين ده راح وصل للاكزيلا تو سبلاي الاكزيلا ويسبلاي السكين اوف ذا ميديال اسبكت اوف ذا ارم. هذا النيرف ده هو اسمه intercostal brachial nerve. فالسكند انتركوستال نيرف ادى الانتركوستال بريكال نيرف وراح اندمج مع الميديال كوتينيوس نيرف اوف ذا ارم تو سبلاي ذا سكين اوف ذا ارم بين ارمبت اللي هي الاكزيلا والميديال سايد اوف ذا ارم سكين. فعشان كده از اتيبيكال راح يغذي برضه في الارم والاكزيلا. وهذا النيرف اسمه انتركوستال بريكال نيرف. النيرف ده هو يلقى اهميه خاصه. انتركوستال بريكال نيرف ده لازم تعرفوه زي اسمه. ليه بقى؟ نفترض مثلا واحد جاله مايوكارديال انفاركشن. عارفين مايوكارديال انفاركشن؟ هي جلطه في الشريان بتاع القلب وتموت حته من القلب، ممكن تموته هو نفسه. او الانجينا، الانجينا اللي هي الذبحه الصدريه، عارفينها؟
بص العيان لما يمشي فتره يحس الم في صدره جامد يقف يستريح شويه الالم يروح. لما يمشي فتره او يطلع سلالم يبص ده الم في صدره جامد يقف يستريح شويه يروح الالم، ده انجينا. لكن مايوكارديال انفاركشن الشريان بتاع القلب نفسه يروح يتسد، فيجي له المايوكارديال انفاركشن ابص الاقي ذبح الم شديد بقى جدا جدا في صدره، وهذا الالم راديات للانر اسبكت اوف ذا ليفت ارم. ابص الم رهيب لا حدش يوصفه، وحته من القلب ممكن تموت نتيجه السده دي، ممكن العيان نفسه يموت اصلا ساعات. في ساعات يقول لك ده مات، ده جاله مش عارف نوبه قلبيه ادت الى وفاه، مايوكارديال انفاركشن. ده بيجي بعد الترم الثاني في الاجازه، عمال تطلع النتيجه بتاعت الايه؟ سنه ثانيه تلاقي الماركس كده كحك احمر، كحك احمر كده، مايوكارديال انفاركشن. وذاك النمبر بتاعكم وانتوا في سنه ثالثه بيقل. فالمايوكارديال انفاركشن او الانجينا هلاقي البين كاركترستيك بين ريتروستيرنال بين ورا الاسترنال، حتى العيان يمسك بكف ايده كده يقول لك الوجع هنا اهو، كف ايد ورا الاسترنال، وبيسمع في كتف في الايد الشمال ده، في الانر اسبكت اوف ذا ارم، ويمكن الفور ارم كمان. بيروح ازاي للانر اسبكت؟ عن طريق الانتركوستال بريكال، هو اللي بيسمع الالم يخليه يوصل للانر اسبكت اوف ذا ارم. وذلك العيان بيحس بالبين في الانر اسبكت اوف ذا ارم عن طريق مين؟ عن طريق الانتركوستال بريكال نيرف، اللي هو برانش من السكند انتركوستال نيرف، ورايح يندمج مع الميديا الكيوتينيوس نيرف اوف ذا ارم. مش كده وبس، ده في ساعات بص تلاقي الناس صغيرين، يعني تلاقي واحده مثلا عندها 18 سنه 17 سنه، وبص تلاقي تشتكي من الم مبرح جدا في البريست، الثدي بتاعها، نتيجه حاجه اسمها ماستايتس، نتيجه هرمونال تشينجز في السن ده. تبص العيانه تقول لك انا قبل الدوره ما تيجي بالذات ابص الاقي في الم في صدري، والالم يزيد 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 يزيد، واول الدوره ما تنزل الالم يروح. دي ماستايتس نتيجه هرمونال تشينج فيري كومن في اليونج او بيفور المينيبوز، قبل ما تبقى مينيبوز. فالبين ده هو بتاع الماستايت بيبقى مسموح في البريست وراديات للانر اسبكت اوف ذا ارم، والراديشن بتاع الماستايتس دهيت للانر اسبكت اوف ذا ارم عن طريق مين؟ انتركوستال بريكال نيرف. فالانتركوستال بريكال نيرف بيكاري البين بتاع المايوكارديال انفاركشن او الانجينا او الماستايتس. ماستايتس مين؟ انفلاميشن اوف ذا بريست نتيجه هرمونال تشينجز، بيخلي البين راديات تو ذا انر اسبكت اوف ذا ارم عن طريق الانتركوستال بريكال نيرف. فالانتركوستال بريكال نيرف لازم تعرفوه، لازم تعرفوه غصب عنكم، مش مزاجكم، ولازم تعرفوا قصته ده هي كلها، ولازم تعرفوا عشان كده سكند انتركوستال نيرف از ايه تيبيكال نيرف، مش تيبيكال واحد رايح يغذي بره. اي انتركوستال نيرف ماشي في الانتركوستال سبيس ده هو بيغذي ايه؟ نمره واحد بيغذي الماسلز اللي موجوده، سواء كانت الاكسترنال والانترنال والانر موست. بيغذي السكين اللي على السبيس عن طريق الانتيريور برانش بتاعه واللاترال برانش بتاعه. مش كده وبس، ده بيغذي البريوستيوم بتاع الرجل
كده وبس، ده بيغذي البلورا اللي تحتيه. يعني ماشي على البلورا اهي بيديها، بيغذي البلورا، بيغذي الماسلز كلها. وبعدين هو اصلا ماشي جنب الريب، في جروف في الريب، فبيغذي البريوستيوم. انتوا عارفين اي ريب متغطيه ببريوستيوم، اي عظمه في الدنيا متغطيه بغلاف كده اهوت فايبرس تيشو عليها اسمه عارفينه؟ البريوستيوم. والبريوستيوم ده مهم جدا لان بيحصل ريجنريشن للعظمه دهيت عن طريق البريوستيوم. يعني انا لو فتحت وشلت حته من الريب وقفلت تاني بعد ما سبت البروستيا مكانه، ما سبتش البروستيا، بعد كده هيتكون ريب تاني من البروستيا، فبتغذي البروستيا كمان بسنسوري سنسيشن. واللور 5 ده هم احنا قلنا بيغذوا ايه؟ الابدومن، بيغذوا الماسلز اوف ذا ابدومن، بيغذوا السكين اوف ذا ابدومن، بيغذوا البريتونيوم بتاع الابدومن. دول الثلاثه ده هم عن طريق اللور 5 من 7 لغايه 11 زائد نمره 12. اللور 5 زائد السبكوستال نيرف دول رايحين للابدومن. فالانتركوستال نيرف بتغذي الثوركس وبتغذي الابدومن، بتغذي السكين بتاعت الثوركس وبتغذي السكين بتاعت الابدومن، ماسلز بتاع الثوركس ماسل بتاعت الابدومن، البلورا بتاعت الثوركس والبريتونيوم بتاع الابدومن. عشان كده سام تايم ابص الاقي العيان يجي يشتكي من تشيست ديزيز مثلا، عنده نمونيا التهاب رئوي، البين اللي نازل من المرض ده هو بيسمع في التشيست، الاقي البين راديت لمين؟ الابدومن. كومن الاقي البين بتاع التشيست ديزيز كان راديت تو ذا ابدومن. والعيان يجي يشتكي من الم في الابدومن واصلا من الشيست. ليه؟ لان اللور 5 بيسبلاي الانتيريور ابدومينال وول، فاي مرض في الشيست مثلا التهاب رئوي هيعمل الم في الشيست يسمح في الابدومن. فاهمين حاجه؟ ولا مش فاهمين؟ تمام. طيب نفترض ان واحد او واحده وهي ماشيه طالعه من المحاضره، هربانه من المحاضره، فبتجري عشان الدكتور ما يجريش وراها، فجت لابسه في عربيه، جت من العربيه مش مهم، لبست، حصل فراكشر ريب. الفراكشر ريب بيبقى معاه سيفير بين زي ما قلت لكم، وسيفير لوكالايزد بين، وانكريز مع الانسبيريشن. ولو حسست عليه هلاقي ايه؟ هلاقي ايه؟ كريبتاس. دول كاركترستيك للفراكشر ريب. لو اتكلت ده هلاقي تحت ايدي اكن بكسر قشر بيضاء. كريبتاس احنا قلناها صح؟ نفترض الالم شديد جدا مش قادر استحمله، فانا قلت عشان خاطرها برضه زي بعضيها هربانه من المحاضره بتاعتي، لكن مش هسيبها. انا هعمل لها انفلتريشن للنيرف ده اهو، حط انستيك. عارفين انستيك يعني ايه؟ لوكال المخدر.
مخدر موضعي لوكال انستيك احقنه على النيرف ده اهو، فايه يخلي النيرف ما يمشي ما يوصلش اي امبلس، وبالتالي الالم من الفراكشر ريب اللي هي معموله دي هيروح خالص لغايه ما تنتهي. عمليه ان انا احقن لوكال انستيك على الانتركوستال نيرف بيسموها انتركوستال نيرف بلوك. بلوك يعني بقفله، ما بخلوش يوصل اي شراب. فالانتركوستال نيرف بلوك بحقن مثلا الالم في السبيس مثلا او فريم نمره 3 احقن الثالث، ممكن احقن الثالث والرابع لو في الم في 3 و4، واجي حاقن الحقنه هدخلها ازاي؟ من الخلف. هخترق مين؟ هخترق الممبرين ده اهو، البوستيريور انتركوستال ممبرين هيجي داخل فيه، هلاقي النيرف على طول اجي حاقن فيه اللوكال انستيك مخدر موضعي حقن، فيعمل ابولش للبين يروح خالص. بيسموه انتركوستال نيرف بلوك. طيب اذا راح مفعول هيرجع الالم؟ اذا راح مفعول هيرجع بس هيقعد فتره طويله على تكون القلب. دايما التروما كاركترستيك ليها، اي تروما جربيها كده هتبص تلاقي الالم بتاع التروما اكيوت اونست عالي شارب وريجريسيف كورس. يعني مثلا لو خبطت في اتوبيس اول ما طلع النهارده، خبطت في اتوبيس على طول، هتلاقي اول ما تخبط في اتوبيس هتلاقي الم شديد جدا، بعد شويه تلاقي الالم شويه بيروح شويه بيروح. دي كاركترستيك لاي تروما، اكيوت اونست والكورس بتاعها ريجريسيف يعني بيقل. انتوا فاهمين حاجه؟ ريجريسيف دي كاركترستيك لاي تروما، وتلاقي اكيوت اونست، اكيوت يعني بسرعه الالم على طول، لكن الالم ماكسيمم وبعدين يبدا يقل لغايه ما يروح خالص من غير علاج حتى. فانت عارف الاكيوت بين ده هو انت بتديه الالم، هو اصلا يوم واثنين هيخف هيتحسن. دكتور لما نسوي الشيء ده السنسيشن لما يروح مو يعتبر ضار؟ ما يعتبرش ايه؟ ضار، يعني اي شيء يخبط هنا انا ما هحس، ممكن يصير فراكشر ما ثاني. انت مش هتقعدي طول عمرك ما تحسيش بيه، هي بس فتره الالم انت نايمه في السرير. انت عندك فراكشر ريب، انت عايز تتحركي؟ فاكر نفسك انك عندك فراكشر ريب وهتقدري تتحركي وتجري في الشقه في البيت؟ ده انت هتلاقيك نايمه في السرير وماسكه دهيت عشان النفس بيطلع منها، والم شديد يعني وشار، فانت نايمه في السرير مين ايه اللي ايه يعني. طيب في الانتركوستال نيرف بلوك اخلي بالي ان تحتيه مين؟ البلورا. خلي بالك كويس قوي، لان لو خرمت البلورا دخلت في البلورا كده بتعمل برضه مشكله. انا مش هدور عليه. انت عارفه انت عارفه ما انا هقول لك حاجه، انت عارفه لما تجيب ورقه وتجيب ابره حقنه، عارفه الحقنه؟ وتستناها كده وتخترق الورقه، ايدك هتحس بالاختراق ولا لا؟ هتحس وانت بتخترقيها تقولي خلاص اخترقتها، اجي حاقن على طول. ده عمليه احساس، انت مش هتشوف النيرف، مش هتحقنه وبعدين تفتح كده وتشوف النيرف اهو يلا احقنه ابدا، عمليه احساس خبره. لكن داخله في ممبرين كده اهوت انا دخلت في الممبرين احمد بتشوفيه نفس العضله نفس العضله. لا انت بتخترق العضله خلاص. انت لازم تحقني على النيرف نفسه مش على العضله، لازم تخترق العضلات كلها لغايه ما الانر البوستيريور انتركوستال ممبرين ده فايبرس تيشو،
فايبرس تيشو وانت داخله فيه حاسه ان في فايبرس تيشو. دخلت ولقيت الابره خلاص. ده احساس بقى، ده احساس. ده مفيش بقى فن. ده احساس خبره. من غير ما تشوفي حاجه عرفت ان دخلت في دي، دخلت في دي، دخلت في دي. لا دخلت في ده انا وصلت للنهايه. خبره بقى. عايزه تجربي جربي. جرب هات ابره وزمايلك اهو. وعامل انتركوستال نيرف بلوك زي ما انت عايز. بس لو ضربوك انا مش دعوه. طيب لما اجي اعمل نيرف بلوك عايز سكند مثلا عند السكند انتركوستال سبين، احط الابره على الابر بوردر بتاع الرجل ولا على اللور بوردر بتاع الرجل؟ على اللور. لان انت لو دخلت انا هدخل على فين؟ ده النيرف اهو. فدايما لما اعمل انتركوستال نيرف بلوك على نمره 2 اجي على اللور بوردر بتاع رجل نمره 2 وندخل ابره لغايه ما اوصل للجروف ده اهو، الكوستال جروف، لان النيرف يقع هناك انا متاكد من كده. لما احقن يبقى هيحقن النيرف كله ويعمل لي نيرف بلوك، انما الابر بوردر ما ضاعش. هو فين النيرف اصلا؟ فلازم في الانتركوستال نيرف بلوك لازم احقن towards the lower border of the ring. الحين النيرف يمشي على الجروب جوا الى البوردر. طب انا كيف هوصل ان انا احكي من بره؟ ازاي هحقن من بره ازاي؟ الحين انا احس فيها من بره صح؟ اقدر اقرا من بره؟ الهام والنيرف اهو والاكسان انتركوستال ماسل اهي والانترن انتركوستال ماسل اهي والانر انتركوستال ماسل اهي. وانا داخل حتى في الاكسان اهي طبعا في السكين الاول والسبكتينس تيشو وانت داخله احساسي. ده احساس. طب هو هيكون على جوا؟ ما هو على جوه اهو. هيدخل ابره هنا اهو الاقي الاكسترنال احس ان انا داخل في لحم وبعدين داخل في اللحمه الثانيه وفجاه الابره تبقى فاضيه مش داخله في حاجه. دايما تكون داخله في ورقه تلاقي ريزيستنس وبعدين كده فجاه خلاص مفيش ريزيستنس ولا انتوا فاهمين حاجه ولا انتوا فاهمين حاجه خالص. انتوا فاهمين حاجه؟ فبدخل هنا اهو داخل في لحمه داخل في لحمه فجاه لقيت مفيش ريزيستنس خلاص اعرف ان انا ايه عديت اللحمتين. ادي حاجه. احساس الحقن اللي هي كده هو احساس زي حقنه البنج النصف في الضغط. احساس انت داخله المصل واول ما تدخل الديوره تك احساس انك انت داخله الديوره في ايدك بتحسيه درجه خلاص كده داخله في الديوره بس خلاص هحقن على طول عشان سبانس حتى لو شلت دي بتنزل سي اس اف. ليه؟ لان عمليه احساس خبره. جربت لازم تمسكي كذا زميله منكم تعملي لها هنا اهو وتعملي لها برضه انتركوستال نيرف وجربي الابره تدخلي كده اهو جامد. طبعا انت مش هتدخلي بس كده تدخلي على البلور على المنج على كله وبعدين في الاخر تلاقي نفسك وصلت للناحيه من هنا لغايه هنا وبعدين تيجي حاجه بره صح؟ طيب في حاجه لازم تعرفوها برضو اسمها ثوراكوستومي. الثوراكوستومي دهيت يعني بدخل يا ابره بخترق بيها الانتركوستال سبيس. اوستومي يعني بدخل فتحه. ثوراكوستومي بدخل فتحه في الثوراسيك وول
يعني اجيب ابره وبندخلها في الانتركوستال سبيس، ده ثوراكوستومي. اجيب انبوبه خرطوم وبندخله في الانتركوستال سبيس، ده ثوراكوستومي. غير ثوراكوتومي. ثوراكوتومي بقطع، بعمل انسيجن. لكن اوستومي يعني بدخل بحاجه اخترق الايه؟ طيب بالنسبه للثوراكوستومي بدخل ابره في الانتركوستال سبيس. بدخل ابره في الانتركوستال سبيس. يوجوالي في السكند انتركوستال سبيس. at the mid-clavicular line. ده الانتيريور من قدام. الريب نمرة 2 انا عارفها في السويس اللي تحتيها وبندخل الابره. ده ثوراكوستومي. ثوراكوستومي من قدام في الميد كلافيكولار لاين في السكند انتركوستال سبيس وبندخل ابره. اسمها نيدل ثوراكوستومي. نيدل. تقول انت بتدخل ابره ليه؟ بدخل ابره عشان اشفط حاجه. يعني احيانا مثلا نفترض واحده زميلتكم اللي هربت دهيت خبطها الاتوبيس عمل لها كسر في الرجل، كسرت البلوره ودخلت هواء جوه البلورال كافيتي، وحصل البلورال كافيتي اتملى بالهواء وكبس على اللنج، مشكله. فانا بدخل ابره دي اسحب الهواء او اسحب فلويد من البلورال كافيتي عشان اسحبه عشان اللنج ترجع تاخد الهواء تاني. فبعمل نيدل ثوراكوستومي. او باخد عينه من الميه اللي حوالين الرئه دي عشان افحصها تحت الميكروسكوب اشوف فيها ميكروب ولا لا، والميكروب ده نوعه ايه وعالجه ازاي. فبحتاج اخد سامبل ثوراكوستومي. بيسموها نيدل ثوراكوستومي. هندخل ابره. فاهمين حاجه؟ ولا مش فاهمين؟ طيب لو في هواء، انتوا عارفين ان البلوره اللنج دهيت متحوطه ببلوره حواليها، والبلوره ديت عباره عن 2 لاير اهو، وفي بلوره كافيتي في النص. احيانا البلوره كافيتي ده يتملى هواء بيسموه نيوموثوركس. نيوم يعني هواء، وثوركس يعني ثوركس. فلما يبقى في هواء موجود في البلورال كافيتي، الهواء دايما بيطلع لايه؟ على فوق. فلو حطيت في السكند انتركوستال سبيس اسحب براحتي. ليه؟ لان الهواء هيطلع، لان الهواء انتوا فاهمين حاجه؟ هواء دايما هيطلع على فوق. فعشان كده احط الابره في السكند واسحب، لان الهواء هيطلع لي لغايه ما اسحب كميه كبيره الاقي اللنج بدات تتحسن. والله شكل فاهمين. لكن في واحد تاني ما عندوش هواء، عنده ميه او صديد، بيسموها هيدروثوركس. هيدرو يعني ميه، فلويد. ثوركس يعني ثوركس. الاقي البلورال كاف ده مليان ميه او مليان صديد، بايوثوركس. بايو يعني ايه؟ مش البايو اللي انتوا بتاخدوه، لا، بايو يعني صديد. ثوركس بايو يعني باص. هيدرو يعني ووتر. نيوم يعني هواء. لو فلويد، الفلويد لو انا حطيت الابره في السكند انتركوستال سبيس هسحب ايه؟ هسحب شويه، لكن الباقي كله تحت مش هيطلع له، مش هوا ده. فاهمين
حاجه؟ رقم كم ادخله يا دكتور؟ ايه؟ في حالة المويه رقم كم؟ في حالة المويه في رقم كم أي سبيس ادخل فيه؟ ما انا هقول لك اهو. في حاله الميه بقى مش هحط سرنجه حقنه، ده انا هحط انبوبه خرطوم تيوب انتركوستال تيوب. عشان كده مش هيسموها نيدل ثوراكوستومي، هيسموها تيوب ثوراكوستومي. لان انا عايز اسحب نفسات بصديد مكلكع، لازم احط خرطوم عشان يسحب ده. الخرطوم لازم احطه مش في السكند هنا، بحطه يا اما في الفورس يا اما في الفيفث انتركوستال سبيس، ويوجوالي بيتحط في الميد اكزيلري لاين عشان يبقى ديبندنت عن هو نايم، ينزل الصديد ينزل كل حاجه في الخرطوم. فالنيدل دهية التيوبه دهية تبقى في الفورس او الفيفث انتركوستال او يمكن الايث كمان حسب الاشعه. الاشعه تقول الفلويد واصل لغايه فين، ممكن الماء واصل لغايه 8 ممكن 8 4، لكن يوجوالي تحت الرابعه والخامسه بحط الامر. بيسموها نيدل ثوراكوستومي. نيدل ايه؟ تيوبا تيوب ثوراكوستومي. صح. هندينا سبع أشعة. ايه؟ هندينا سبع أشعة بعد هندينا سبع أشعة يعني. لازم اي عيان في اي حاجه عنده في صدره لازم اعمل له انفستيجيشن قبل ما اشخصه قبل ما اعالجه. لازم اعمل له اكس راي وممكن اعمل له سيت سكان. الاكس راي هيبين لي الفلويد واصل لغايه فين. احط في اني سبيس. دايما احط في سبيس ديبندنت يعني اوتر سبيس عشان اقدر ايه اسحب كل الفلويد ده كله. لازم تعرفوا الكلام ده على فكره، مش بقوله للذكرى ولا للتاريخ، لازم تعرفوه غصب عنكم وممكن تسالوا فيه فيري فريكوينت، مفيهاش هزار. وانتوا في الاستقبال لما بتتفرجوا كده دكاتره كبار تبقى عارفه واحد يجي لك عنده اكيد يوم بسرعه تعرف تسحب ازاي، تحط الابره فين، مش تحط الابره في عينه طلع ايه من عينه، هو هيطلع من عينه. طيب الابره ايوه كل الفكره الثاني ولا في الايه؟ في هنا او هنا؟ ايه له مكان مخصص ولا لا؟ ما هو في السكند انتركوستال سبيس. في الميد كلافيكولار الكلافيكل اهي، والميد كلافيكولار لاين مر بيه. ادي السكند انتركوستال سبيس والميد كلافيكولار بيحط الابره. ما انا قلت لك السكند انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين. وفي مكان تاني لاترال، بس انا مش عايز اكلكع الدنيا، كفايه واحد بس. وفي لاترال برضه في سكند انتركوستال سبيس وعند الانتيرور اكزيلري لاين، لكن انا كفايه واحد بس كفايه عندي. التراكية. الحقيقة انتوا عارفين الهواء بيدخل من النوز يروح للنيزوفارينكس، يدخل على اللارينكس ويجي داخل في التراكية في البرونكاي في اللنج. النوز هتاخدوها في سنة تالتة، شلناها لكم وديناها في سنة تالتة. اللارينكس في سنة تالتة. فقدامنا مين؟
التراكية عبارة عن تيوب extending من اللور بارت اوف ذا لارنكس، ده لارنكس اهو. هنا اهو عند الليفل بتاع السيرفايكال سيبتا، عند الليفت فيرتبرا بتاع السيرفايكال سيبتا. وهنا هو بيبقى فيه كارتلج هنا هو في اللارنكس اسمها كريكويد كارتلج. فين التراكية begins عند اللور بوردر بتاع اللارنكس، خلاص اللارنكس انتهى، هتبدا التراكية. الليفل بتاع البيجننج بتاعها سيرفايكال 6، يعني قبلها عليها سيرفايكال 6 موجود. وفي كارتلج في اللارنكس اسمها كريكويد كارتلج at the level of the cricoid cartilage. تبدا التراكية عند الليفل بتاع السيرفايكال، وتيجي نازله جزء منها نازل في النك، وبعدين تيجي داخله ورا السوبرا ستيرنال نوتش، داخله في الثوركس، وتنتهي هنا هو. تنتهي فين؟ عند الليفل بتاع الستيرنال انجل. عارفين الستيرنال انجل؟ ايوه. تنتهي التراكية. والتراكية بتجيب تو تيرنال برانشز، رايت مين برونكاس، برونكاس يعني شعبة هوائية، مين يعني الأساسية، رايت يعني رايت، والليفت مين برونكاس، الليفت اهي والرايت اهي. وتلاحظوا في فرق ما بين الرايت والليفت حسب الرسم، هنشرحها فيما بعد. طيب التراكية دي عبارة عن ايه؟ لو انت اتكيت على التراكية بتاعتك هتلاقي عبارة عن حلقات. شو حسيتوها التراكية؟ سوبرا ستيرنال نوتش، ورا السوبرا ستيرنال نوتش هتلاقي حلقات، لأنها مكونة من تراكية رينجز. الرينج عبارة عن هايلاين كارتلج واخدة اليو شيب. ده رينج من تراكية رينج. وبوستيريور مفيش رينج، فيه ماسل. هذه المصل اسمها تراكياليس مصل. وزي رينج والرينج رينج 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 عمليه تراكيه، عباره عن تراكيه رينجز. نمره 1 2 3 4 لغايه الاخر. وهذا رينجز they are incomplete. posteriorly بلاقي مفيش رينج، بلاقي فيه مصل. ليه مش معنى يعني بوستيريور بلاقي فيه مصل؟ طب ما كانت الرينج تبقى ايه؟ عشان ايه؟ عشان وراها مين؟ الايه؟ الاسوفجس وراها، صح. طيب واحد هو بياكل، الاكل وهو نازل بيتمد مثلا كحمار مثلا. حمار نازل قد كده وكبير، فالاسوفجس هيتمدد يلاقي حته طريه قدامه يتمدد فيه عشان الحمار يطلع تاني. فعشان كده التراكياليس ماسل لايز بوستيريور. دي تراكيا رينج، وعباره الرينج دي عباره عن هايلاين كارتل. مش معنى تحطوا انواع الكارتل صح؟ ايوه. دي هايلاين كارتل، مش معنى يعني هايلاين كارتل عشان تكون قوية، عشان تبقى سترونج نمره 1، وعشان ما يحصلهاش كمان اوسيفيكيشن كمان. فعشان تبقى تراكيا طول عمرها. طيب التراكية ده جزء منها في السيرفايكال ريجن وجزء منها في الثوراسيك، لكن بتنتهي عند الستيرنال انجل. ما تكمل زي الاسوفجس بينزل من بقي لغايه ما يوصل للمعده في الابدومن. انما دي لغايه هنا وتنتهي تدي برونكاي، والبرونكاي تدخل كل لانج وخلاص. فالسيرفايكال ريجن المنطقه بتاعت الرقبه دهيت لازم اعرف شويه ريليشن بتاع التراكيه. الريليشن غلطت شويه لكن لازم تتعرف. لو خدت مقطع في التراكيه في السيرفايكال ريجن اهي، ادي مقطع بتاع التراكيه اهو.
مقطع فيه او مقطع في الرقبه كلها هنا، وابص من فوق، اشيل الراس وابص من فوق، هلاقي في التراكيه فيها مقطع. تمام كده؟ ده في النك، في الرقبه. انتوا معايا مش معايا؟ هلاقي في الرقبه في غده هنا اهو. الثيرويد، الثيرويد جلاند، غده درقيه. في ناس بيبقى عندهم جولدر هنا اهوت في اللور بارت اوف ذا نيك، تلاقي عامله زي البتر فلاي، زي الفراشه، وتيجي تبدا عليها تطلع وتنزل مع بلع الريق. ده جولدر، ده نتيجه اللارجن ثيرويد جلاند. ده فيري كومن. الاقي الثيرويد جلاند نايمه على التراكيه. ده مقطع في الثيرويد جلاند اهو. الثيرويد جلاند زي الفراشه زي ما هتاخدوها، زي عباره عن 2 لوبس كده اهو. ادي لوب يمين ولوب شمال كده اهوت، وما بينهم كونكشن. ده الكونكشن ده بيسموه الاسمس ما بين التو لوبس. اي ثيرويد جلاند تلاقي لها فصين، فص يمين وفص شمال، وما بينهم اسمس عشان يربط الاثنين ببعض. هلاقي الاسمس ده هو قدام التراكيه يعني اهو. القلم زهق، هيعمل ايه يعني؟ القلم ده الموبايل كمان زهق. فلو خدت انا مقطع في البتاع ده كده اهو، يبقى في النص الاسمس، وده لوب اهو ولوب اهو اسمس اهو. فالاسمس قدام التراكيه، ومش كده وبس، ده قدام التراكيه رينج من 2 و3 و4. عارفه التراكيه رينج كده، رينج كده، رينج كده، رينج كده، رينج. قدام 2 و3 و4 تراكيه رينج. انا عارف انها غلسه، لكن دي التراكيه لازم تعرفوها. وهتاخدوها كمان في الثيرويد جلاند في الاندوكراين، تاخدوا نفس الرسم. لكن اللاترال سايد بلاقي اللوب على اللاترال سايد بتاع التراكيه. ورا التراكيه بلاقي الاسوفيجاس، وما بين الاسوفيجاس والتراكيه وفي جروف ما بينهم الريكارنت لارنجيال نيرف، الرايت ريكارنت والليفت ريكارنت لارنجيال نيرف. ريكارنت عارفينه؟ لا. ريكارنت لارنجيال نيرف ده برانش من الفيجاس نيرف وهو في النك، يروح يغذي المصل بتاعت اللارنكس. ريكارنت لارنجيال نيرف في النك، بلاقي الرايت ريكارنت والليفت ريكارنت ما بين الاسوفجاس وما بين التراكيه، وده برانش من الفيجاس رايح يغذي المصلز اللي موجوده في اللارنكس. on both sides ايضا للتراكيه بلاقي هنا هو شيز، وهذا الشيز اسمه الكاروتيد شيز. هناخده في الفاسكولار. والكاروتيد شيز فيه مش مهم بقى، في ارتري، في فين، في نيرف. الفيجاس نيرف اللي فيه فيجاس نمرة 10، والانترنال جاكولار فين، وهنا هو فوق هلاقي الانترنال كاروتيد. مش الانترنال كاروتيد، الكومن كاروتيد. مش مهم، المهم في كاروتيد شيز كومن كاروتيد. ده كاروتيد شيز. يبقى اللي انا عايز اعرفه في الريشن بتاع التراكيه في الايه؟ في النك.
الموضوع ده هتاخدوه السنه دي وفيري امبورتنت. لما تاخدوا الثيرويد جلاند هذه الرسمه الكئيبه هتعرفوها، ولازم تعرفوها غصب عنكم. ان قدام التراكيه بلاقي الاسمس بتاع الثيرويد جلاند اللي هو الاسمس مغطي التراكيه بين 2 و3 و4. على اللاترال سايد بلاقي اللوب هنا واللوب هنا، والاقي كاروديد تشيست هنا وكاروديد تشيست هنا، وراها الاوسوفيجاس، وما بين الاوسوفيجاس والتراكيه ان ابروف الرايت ريكارنت والليفت ريكارنت. الحمد لله كده كويس. ده اللي انا عايز اعرفه في السيرفايكال ريجن بس. سهله؟ ده جلاند الاسمس بتاعها قدام وعلى الجنبين اللوب بتاعها، ووراها الكاروتيد. الكاروتيد رايحين يغذوا البرين، الشرايين اللي ماشيه في النك والفين ماشي في النك وراها. وراها خالص الاسوفجاس، انتوا اللي قلتوا بنفسكم مش انا اللي قلت. وما بينها وبين الاسوفجاس في ريكارنت ترانشن رايت وليفت ريكارنت ترانشن. ونكمل مره يعني لازم انا عايز محاضرات غير الثلاث والخميس دول، انا عايز تانيين عشان اخلص لكم الباقي، لان ما فضلش الاسبوع اللي جاي، فلازم عشان اخلص لكم الباقي كويس. لو ما كانش فيه هضطر اسيب لكم حتت تذاكروها انتوا بنفسكم.